Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, la vidéo غادي نشرح لكم فيها le projet اللي ديجا علمتكم به. La montante اللي غنبداو بune mise de départ de 250 dirhams باش نوصلو ان objectif ديال 10 000 dirhams. هي في la montante كيما غتشوفو من بعد نقدرو نوصلو ل 14 000 dirhams، ولكن المهم انا كنفيكسي كوم objectif هي 10 000 dirhams. دونك في هاد لا فيديو غنشرح لكم كاع داكشي اللي خاصكم تعرفوه concernant هاد la montante. دونك الناس اللي غادي يلعبوا معايا، دونك كاع اللي انتريسي بهاد لو بروجي خاص يكون عندكم ان كونت سور بيت 365 ضروري، حيت هو اللي غادي نحط منه لي تيكي و لي ماتش. يعني نقد نحط دي شوا اللي ما كاينينش في دوطخ بوك ميكر. و لي كوت انا غادي ناخد اون كونسيديراسيون لي كوت ديال بيت 365. يعني الناس اللي كيلعبوا مع لا ام دي جي اس ياكلوا العصا في لي كوت. داكشي علاش انا ضروري كنركز على انه يكون عندكم ان كونت ديال بيت 365. تاني حاجه غادي نبداو بون ميز ديال 250 درهم. دونك غنبداو لو بروميي تيكي ب 250 درهم. غير هي هاد لا مونطونط غادي نحاولوها 5 المرات حيت نقدو ما نجيبوهاش من الدقه الاولى. دونك سكي بريفو هي ان 5 طونطاتيف. دونك في 5 المرات ضروري غادي نجيبوها في وحده. المهم ديجا جربت انا هاد لو بروجي مع الناس شحال هادي، وديجا كنا جبناه مرة من لا بروميير طونطاتيف، مرة كنا جبناه في دوزيام طونطاتيف. المهم سيت ان بروجي اللي ديجا دايرو وعندي ليكسبيريونس فيه. دونك تيقو فيا، تيقو في لي تيكا اللي غادي نحط، ان شاء الله يكون خير. ما كنضمنش ليكم هادشي 100% باش ما يمشيش بالكم بعيد، ما كنبيعكمش الاحلام. غادي نمشيو على قدنا، ان اناليزي لي ماتش، نبارطاجي معاكم لي تيكي، ان شاء الله يكون خير. ثالث حاجه خاص لو طون اي لا باسيونس. دونك ما غاديش نلعبو كل نهار، نقدروا نلعبو ان تيكي باغ سومان، نقدروا نلعبو دو تيكي باغ سومان، سا ديبون ديال لا فيابيليتي ديال لي ماتش. دونك كل سيمانه نشوفو لي ماتش لا فيابيليتي ديالهم. دونك كيما قلت لكم خاص تكون الوقت ولا باسيونس، ما غاديش نربحو مليون ما بين ليله ونهار، فيها خدمه كثيره. دونك غتبعو داكشي اللي قلت لكم سون بريسيون. حتى واحد ما يجي عندي كل نهار يبدا يطلب ماتشات. دونك اي حاجه غادي نلعبوها غادي تكون بوستي في يوتيوب. فوالا لا دات دو ديبار زعما سكي بريفو وقتاش غنبداو لا فان دو موا ديال نوفمبر. علاش ركزت على هاد لا فان دو موا؟ حيت في ديسمبر كاينين دوك البوكسين داي. البوكسين داي هما البريمير ليغ كيلعبو كل يومين، تيلعبو لي ماتش. دونك شاك دو جور كاين اون جورني في البريمير ليغ. كيما كتعرفوني انا كنلعب بزاف الماتشات ديال البريمير ليغ، دوكو يكون عندنا بزاف ديال لو شوا في هاد لا بيريود هادي بريسيس. غنحاولو نساليو لو بروجي قبل من جونفي باش راس العام كلشي يكون سوا وصلنا لوبجيكتيف ديالنا ولا لا، كلشي يكون عارف راسو. دونك واحد ان موا جو بونس سي لارجمون سوفيزون. غنحاولو نركزو في هاد ان موا هادي، ان شاء الله يكون خير. دونك لو بروجي سera lancé sur une chaîne YouTube sous forme de vidéo avec analyse et ticket. علاش درت يوتيوب؟ يوتيوب حيت كلشي يقد يدخل ليها، ماشي ضروري يكون عندك انستغرام، ماشي ضروري خاصك تابونا عندي باش تشوف لي فيديو. دونك اون شين يوتيوب تشاورت مع بزاف د الناس، سولت بزاف د الناس، قالك سي لا ميور شوز ولا ميور سوليسيون بالنسبه ليهم، حتى باش كلشي يستافد من هاد البروجي. حيت انا دابا كنفيزي لو ماكسيموم دو بيرسون. داكشي تقولوا لي الربح من يوتيوب واش حاجه، انا اصلا ما غاديش ناكتيفي لا مونيتيزاسيون ديال لي فيديو. دوك الفلوس غادي يخليهم عندهم، ما عندي ما ندير انا الفلوس ديال يوتيوب ولا الادسنس. هاد البروجي غنديرو في يوتيوب حيت لي بلو براتيك صافي. انستغرام بزاف الناس مكيعرفوش يخدمو بيه، داكشي علاش شاريت يوتيوب. لا كوت توتال باغ تيكي، لا كوت توتال باغ تيكي تكون 1.50. علاش 1.50؟ وي سي اون كوت توتال لي صغيره ولكن اللي غادي تكون فيابل مزيان. دونك ميم با ان دوبلومون دو ميس، وانا غادي نشرح لكم من بعد علاش. المهم لا كوت توتال باغ تيكي غادي تكون هي 1.50 ماكسيموم. فوالا لو بروغرام ديال لا مونطونط. لو بروميي تيكي يتلعب كيما قلنا اون ميز دو ديبار ديال 250 درهم. دونك 250 فوا اون كوت ديال 1.50 غتعطينا 375 درهم. لو تيكي اللي موراه دوزيام تيكي غنلعبو ب 375 فوا 1.50
كتساوي 562. تيكا 3 غنبداو ب 562 فوا 1,50 843. كاتريام تيكي لا ميم شوز يعطيك 1264. سانكيام تيكي يعطيك 1896. سيزيام تيكي يعطيكم 2844. سيتيام تيكي 4266. الويتيام تيكي 6399. نوفيام تيكي 9598. و ديزيام تيكي يعطيكم 14397 درهم. المهم وصلنا لهاد ليطاب هادي، زعما وصلنا ليطاب ديال لو ديزيام تيكي، نقدو نحبسو، نقدو نهبطو لاكور، نقدو نهبطو لا ميز. المهم انا هنايا بلا تيكي شاك بالي نقد ندير فيه دي موديفيكاسيون، زعما يقد ما يكونش هكا 100%. المهم انا عطيتكم اون فيزيون جينيرال على لو بروجي كيفاش يقد يكون، لي تيكي كيفاش، انا شرحت لكم لا ميز كيفاش غادي نديرو بها. نتوما عارفيني مزيان، عارفين لي كود اللي كنحط انا ديما كنحط دي دوبلومون دو ميز، دونك دي كود دو دو، وشتو لو طو لو طو دو ريوسيت اللي عندي، يعني لو طو دو ريوسيت نقدروا نقولوا يديباس 80%. يعني بأون كود ديال 1,50 راه لو طو دو ريوسيت غادي يزيد يطلع. هي نورمالمون خاصنا ان طو دو ريوسيت ديال 100% اللي صعيب بزاف، ولكن غنحاولوا شاك تيكان نحاولوا او ماكسيموم نبعدو من لي سوربريز. وان شاء الله كيما قلت لكم هاد لو بروجي الى صدق راه صافي طوب، حيت فريمون باش نبداو ب 250 بنادم يربح 14 مليون راه صافي طوب. عندنا 5 طونطاتيف ضروري، في هاد لي 5 طونطاتيف غادي نجيبوها. ما كنقولش لكم راه غادي نجيبوها من لا طونطاتيف الاولى، يعني لا بروميير طونطاتيف نقدو نخسرو، نقدو ميم نخسرو في بروميير تيكا ديال لا بروميير طونطاتيف، يعني كلشي محتمل. انا اللي كنقول لكم هو جو جير لا بريسيون، كنعرف نخدم سوا بريسيون، يعني مشات تيكا ولا ما مشاش غادي نعرف كيفاش غادي نعاود نهز راسي. كنوعدكم انني غادي ندير لو ماكسيموم ديال لي زيفور، غادي ندير جهدي كامل باش نختار لي بون شوا و لي بون ماتش، هادشي كامل باش ان شاء الله نربحو. يعني في 5 طونطاتيف نقدر نقول لكم واحد 98% راه غادي نجيبوها. دونك غير صبروا، سيروا معايا دقه دقه. اللي عنده ان كابيتال توتال ديال 250 درهم ما يلعبش به كامل مع بروميير طونطاتيف. دونك انت عندك 250 درهم، لعب المره الاولى 50 درهم. الناس اللي عندهم لاميز كبيره هادوك اللي هما اللي زعما يقدروا يطونطيو من البروميير كو 250 درهم. جيسبر انني نكون شرحت لكم كلشي، جاوبت على لي كيسيون اللي كتسائلوا عليهم. بزاف الناس كيتسائلوا كيقول كيفاش ب 250 نوصلوا للمليون، كيفاش هادي. انا شرحت لكم هادشي كامل. جيسبر انني نكون كلير، جيسبر انه يكون كلشي مزيان، وجيسبر ان لا شونس غادي تكون من جهتنا وغادي نربحو ان شاء الله.